البيت بده تنظيف. بسيطة، هلأ منتساعد ومننظفه سوا، منشتغل نحن الثلاثة وللمسا منكون خالصين. ايه طبعا، خلينا نفضي الأغراض وبعدها مننظف على مهلنا. ما تعبوا حالكم، بدبر حالي، وكمان البيت فيه كم شغلة بدها تصليح. لا ما في عذاب، أصلاً نحن اجينا لهون لحتى نساعدك. أنا رح شوف المطبخ. وين المطبخ؟ المطبخ من هون. ايه. بدي أقول لك شغلة، اسمعيني منيح، ارجعي فكري مرة تانية، في وقت. تعالي نطلع نحكي شوي. نارين يا روحي، لسه معك وقت، فيكي تتراجعي، لسه ما فات الأوان. ما في شي بالدنيا بجبرك تضحي لهالدرجة. بعرف إنك زعلانة مشان كومرو وإنه عم تعملي هيك كرمالها ولا تفرحيها، بعرف، بس كمان أنت هيك بتكوني عم تقتلي حالك. هاي حياتك وهذا الشخص اللي بتحبيه، ما بصير تضحي فيهم كرمال حدا. نارين ارجعي فكري بترجاكي كرمالي. أمي، كومرو بتستاهل تفرح، ما بدي إياها تموت مقهورة، وقتها ما رح سامح حالي. خلينا ما عاد نحكي بهالموضوع، أنا رح كون منيحة، لا تاكلي همي. إذا هيك رح ضل معك، ماني راجعة على البيت، ما رح أتركك وما رح أحضر كتب الكتاب. لا أمي بترجاكي، أنا صعب علي إني أكون معها، لازم أنتي على الأقل. ما بصير تتركيها لأنه هذا أحلى يوم بحياتها لأختي، يمكن بكرة أو بعد فترة هي ما تكون معنا. نارين في سر عم بيخنقني ولازم تعرفيه. كومرو، كومرو مانا أختك الحقيقية. كيف عرف مكاني؟ كيف؟ رح يرجع، بس ما لازم يرجع. إن الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق التغطية حاليا، يرجى المحاولة لاحقا. يا ريت لمرة واحدة بس تعمل شي منيح بحياتك، لا تخليني أشوفك، خليك بعيد. صار لي سنين عم حاول انسى اللي عملته فينا. انسى انه عندك بنت. اطلع من حياتي، روح. فيني فوت؟ تفضل. نايم؟ ايه. خير، فيكي شي؟ من وقت ما اجى ابوكي مانك على بعضك. لا منيح، ما فيني شي. خير. أنا عزمته على العشاء اليوم. لمين؟ لأبوكي. بعرف إنه في مشاكل بيناتكن، بس هي القصص بتصير بين الأب والبنت، وبما إنه هو إجا لهون ليشوفك معناتها هو حابب يصلح العلاقة. نحن رح نتزوج ورح نعمل عيلة كمان، ما بدي يكون في أي مشاكل. يعني قلت منجتمع ومنتعشى سوا لنتعرف على بعض أكثر. معلش أعطيه فرصة، طمني ما راح يصير شيء. أنا بعرف إنه كان لازم خبرك من زمان، بس ما قدرت. حكيت لك إني فتت على السجن لدافع عن حالي ولا أحمي حالي من وحش. قتلت وصرت مجرمة وانجبرت أتركك نارين. اللي صار ما كان بإرادتي، هو وقتها خطفني، كان معجب فيني، استقوى علي وأخذني على بيته. حاولت قاوم وصرخت، ترجيته كتير بس ما بعد عني. كنت مجبورة على اللي عملته. بحياتي كلها ما تخيلت إني أقتل. ترجيته وقلت له يتركني، حاولت إني أهرب بس هو ما تركني. إيه أنا قتلته، أنا قتلت. وبهديك اللحظة سمعت صوت طفل عم يبكي من الغرفة الثانية، وهي كانت كومرو. كانت عم تبكي. هي البنت الصغيرة تيتمت بسبب، أصلاً كانت أمها ميتة وقتلت أبوها. وقتها ما قدرت أتركها لحالها بالبيت، وما إجا من قلبي أتركها وهي عم تبكي. حرقت لي قلبي وقلت رح أعتبرها مثل بنتي. كنت عم بحس بالذنب، حاولت كون لإلها أب وأم، بس شكلي ما قدرت أعوضها. أنا الغلطانة لأني ما كنت لإلها أم منيحة. بعترف إني ما عرفت ربيها، الذنب ذنبي أنا. عم برن، رد يلا رد، ما بدي اياك تجي، يلا رد. انت منيحة؟ في مشكلة؟ ضايقتي لأني عزمته؟ ما كان قصدي ضايقك. صار لي سنين حاملة هالسر جواتي وعم يخنقني. أنا بعرف قديش أنتي عانيتي بسببي، وكل ما حاول صلح الأمور وعوضك بلاقي حالي عم خرب حياتك أكتر، وكل مرة بكون السبب بتعاستك. أول شي كنتي مبسوطة بعلاقتكن، بس هلأ ما عاد أقدر خبي هالسر أكتر بعد ما شفت قديش قلبك طيب. ما عاد فيني أسكت وأنا شايفة حياة بنتي الحقيقية عم تتدمر. يا ريت ما رجعت على حياتك، يا ريت ضليتني بعيدة. رجعتي كانت السبب بعذابك. لا أمي، لا تلومي حالك، هذا ما ذنبك. اللي مريتي فيه صعب كتير. ما بنكر إني فرحت لما عرفت إنه عندي أخت، لأني كنت دائماً حس بالوحدة. حتى لو ما أنا أختي الحقيقية ما بيهم، هي مثل أختي. نارين فكري، لسه في معك وقت، لسه فيك تتراجعي. انت مو بس عم تضحي بحالك، كمال ما له ذنب ولا مأساة. قولي لي هنن شو ذنبهم؟ رح تندمي نارين، رح تتوجعي كتير، بس كرمال ترضي كومرو وتفرحي قلبها. تراجعي عن قرارك، لسه كتب الكتاب ما صار. فيني احكي مع كومرو اذا بدك، وانتي خبري كمال، قولي له انك تراجعتي، روحي وخبريه انك غيرتي رأيك. بترجاكي نارين، لانه انتي عم تحملي حالك اكبر من طاقتك، ما تعملي هيك. هاي المصاري خدهم واختفي. اصحك تتصل فيني، فهمت؟ لا بعرفك ولا بتعرفني. بس يمكن نحن شركاء، إذا احتجتك يمكن ارجع اتصل فيكي. بس عندي فضول أعرف ليش هيك عملتي؟ عن جد؟ شو السبب؟ ما دخلك، مو أخذت مصاريك وخلاص؟ هي كومرو؟ كومرو؟ كأني شفتها واقفة مع شب. لا ما بظن، يمكن مستشبهة. ابني نزلني محل ما بيصح لك، أنا رح أنزل لأني بدي أجيب ماسال من المدرسة. ماشي يلا بشوفك. نارين، كومرو، كومرو مانا أختك الحقيقية. رح تندمي نارين، وانتي خبري كمال، قولي له انك تراجعتي وانك غيرتي رأيك، لأنه انتي هيك عم تحملي حالك فوق طاقتك، ما تعملي هيك. ما فهمت شو خطر لك تعزمه اليوم يا ابني؟ الصبح كان عنا. ايه صح، بس الصبح فجأة اضطر يروح وما لحقنا نتعرف عليه. شو ضيفنا ما وصل لهلا؟ دق له ولا شو؟ لا بنستنى شوي. على الأغلب هذا هو. السلام عليكم، يسعد مساكم يا جماعة. أنا فرحت وانبسطت بهالعزيمة هي. والله صهري طلع موجه. ايه والله عزيمتك على راسي وعلى عيني. سيد سيفي، شو رأيك تغسل ايديك وبعدين تتفضل على الطاولة؟ العشاء صار جاهز. لا لا مشان شو، ما في داعي نضيع وقت. تفضلوا عدو، خلونا نقعد، خلينا نحكي كلمتين. بصراحة هالقصر شي بياخد العقل، بجنن، مرتب. أنا من قبل شايف كتير قصور بس مثل هاد ما شفت أبدا. أو لقلك مش هما كذاب، يعني يمكن شفت بس ما شفت مثل هيك سفرة، ما مرقت على راسي بالمرة. طيب تفضل على الطاولة، تفضل. خلينا ناكل لقمتين. ناكل ليش لا؟ ناكل ناكل، يلا تعالوا تعالوا. خلينا نفوت من هذا الشارع، منختصر الطريق شوي. الأكل طيب كتير. إيه يا سلام، بنتي عملت لي الأكلات اللي بحبها. مو فريدة اللي طبخت، مليكة اللي طبخت. إيه طبعا، لأنه بنتي ما عادت خدامة بهالقصر. آسف نسيت. ما عم صدق على هالدنيا، بنتي اللي كانت صغيرة كبرت ورح تصير عروس هالقصر الفخم هاد. عفوا صهري، قديش تقريبا قيمته لهذا القصر؟ التحف اللي فيه لحالها بتساوي ملايين، يمكن أكتر، ما بعرف. هي شايفينها؟ هي كتير غالية، بتساوي بلاوي. أنا بعرف، بشتغل فيهم. أعطيني إياها. إيه خلص اتركي إياها، شو بدك فيني؟ ما رح أقصاها. احكي لك كلمة. سيد سيفي، شو رأيك تطلع تشم شوية هوا؟ هلأ حديقتكم بتجنن، ما عليها حكي. صحيح اشتروا لكم حصان، لازم تشتروا. حديقة هالقصر لازم حصان. رجعها على مكانها. اتركي خلص. ايه برافو حكمت، قلت لي ارجع لحتى اشهد على هالفضيحة؟ اويا أنا آسفة، ما بعرف شو بدي أقول، بعتذر منكم. أنا آسفة، بعتذر بالنيابة عنه. أمير لسه فيك تتراجع، هي أبوها عم يكشف لك حقيقتها. معقول تكمل حياتك مع هيك وحدة؟ فتح عيونك أمير. جاوبني سيد كمال، هل تقبل الزواج من الآنسة كومرو بإرادتك ودون التعرض للضغط من أحد؟ جاوبني سيد كمال. هذا القصر حلو كتير بس بيضيع. اسكت، لا عاد تحكي ولا كلمة. ليش أنا بشو غلطت؟ أنت دائما ظالمتيني. اسكت مشان الله، روح. لك شو صار لك؟ اتركيني بعدي، ماني صغير. عم تقلعيني؟ مو معقول في بنت بتعملها. لك شو هالبنت؟ مشان الله روح بترجاك. أنا مصدوم، يا ريت ما كان عندي هيك بنت. يا عيب الشوم. يا ريت، لك يا ريتني ماني بنتك، ما كنت عشت كل هذا الوجع والعذاب. مانك أب، انت يلي كنا نرجف لما نشوفك من كتر ما عذبت أمي قدامنا. كنت تاخذ المصاري وتتركنا ميتين من الجوع. ايه بس ببقى أبوكي. انت رحت وما سألت على ابنك المريض حتى. لك مات وما جيت على جنازته. اللي ليش رجعت؟ كيف تذكرت بنتك بعد هالوقت كله؟ تذكرتني ورجعت لتشوف قديش رح تقدر تكسب من هالجوازة، ما هيك؟ لا الأبوة ما هيك. بيوم وفاة أمي أنت متت بالنسبة لإلي. شو هالبنت هي؟ هالبنت مانا منيحة، لا تتجوزها. أنا بوصله لبرا وسفر بيوصله على البيت. أنا بتصرف. تأخر الوقت، خلص أنا بحل القصة. رح حاكي سفر. اتركيني. قلبي عم يوجعني. سامحيني لأني ما قدرت أحميك، كان لازم خبرك من قبل. سامحيني نارين. حتى لو ما أنا أختي، بس أنتي اللي مربيتيها. فيك تقولي إنه هي معنا بنتك؟ معناها هي أختي. كل شي صار بسببي، ما رح سامح حالي لو إني ما خفت وخبرتك بالحقيقة من أول ما رجعت. ما تحملي حالك المسؤولية يا عمري أنتي. أنا حاسة بوجعك. معلش، أنا حابة أبقى لحالي، لا أقدر أستوعب. بينشغل بالي عليك. رح كون منيحة، رح أتعود. فوتي لعندها ولا تتركيها لحالها. يلا خلينا نطلع، اتركينا، الصبح بفيق منيح. بدك نحكي؟ بعدين. ماسال نامت، تعبت اليوم. نوم الهنا، أنا رح أتفقدها. لوين؟ أنا كتير آسفة، عن جد بعتذر منكم. بنتي حاجة تعتذري، بكفي حاجة تلومي حالك، أصلاً أنت ما عملتي شي. بدي أطلب له تاكسي ليوصله على بيته بلا ما يبقى. مو مشكلة، خلص اتركيه. نحن زعجناكم بما فيه الكفاية، ما بدي إياه يزعجكم أكثر من هيك. شو هاد الحكي بنتي؟ أي إزعاج؟ نحن منضل عيلة، والعيلة بتوقف جنب بعضها بالظروف الحلوة والسيئة. انت مانك لحالك، وهمك هو همنا كمان. بعدين كل إنسان مسؤول عن تصرفاته، وما حدا فينا بيقدر يتحكم بتصرفات حدا أبدا، حتى لو كانت سيئة. أنا بفهمك، بس أنت ما دخلك بكل شي صار، لا تحملي حالك المسؤولية. بابا معه حق، بالنهاية أنت مو طالع بإيدك شي. بدي استأذن منكم، رح روح على غرفتي. خدي راحتك. تصبحوا على خير. وانت بخير. تصبح على خير. وانت بخير. يبدو أنه فكرة عزيمة أبوك على العشاء كانت فكرة سيئة، ما خطر لي يصير هيك. أنت ما إلك ذنب، أصلاً من حقك تتعرف على عائلة البنت يلي رح تتزوجها، بس هو قصدي بابا ما عرف يمثل كتير وفضح حاله دغري. يا ريت كانت نيته طيبة مثلك، هو ما عنده أي شي من الطيبة. هو فاق، رايحة أشوفه. فاق القمر. صح النوم يا حلو. أنا بشوفه، ارتاحي أنت. أنا منيحة. ارتاحي أنت، عطيني إياه. بس عن جد أنا. الاعتراض ممنوع، اليوم حصتي. تعا حبيبي. يا أهلين، صح النوم؟ لا تقلي إنك شبعت نوم من هلا. بس لسه الليل طويل ولازم ننام. إيه هذا هو المطلوب، بهدلتك وفضحتك. ايه الخير لقدام، قبل ما تفكري تتجوزي روحي غطي على فضايح أبوكي. آخ يا فريدة آخ، مشان تعرفي إنه ما بينلعب معي. ماني قدرانة، ما رح رد. آخ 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 على اللي صار فيني. شوفوا حالته، روحه معلقة فيها. قلبي عم يتقطع عليهم. عم فكر روحوا احكي معه، بس ماني عرفانة، حاسة كل الحكي بلا طعمة. الحكي ما رح يغير شي، التضحية يلي قدموها كبيرة، بس هذا العذاب شو نهايته؟ أنا بعرف كمال من سنين، مرق بأيام حلوة وعاش ظروف صعبة، بس بكل الظروف وبأصعبها كان يضل بكل قوته. بحياتي ما شفته عاجز هيك، أول مرة بيكون بهالحالة. كمال بيشوف بنارين الأمل، نارين الحياة بالنسبة إله، بيكون كل تفكيره عندها، يا ترى نامت، أكلت ولا لا، وشو بيكون عم يصير فيها. بيكون خايف تكون عم تبكي. كمال كتير بحبها لنارين. المشكلة إنه هن الاثنين عم يتظاهروا بالقوة قدامنا، بس من جوا عم يعيشوا عذاب كبير. التضحية اللي قدموها رح يكون تمنها كتير غالي. هنن دفنوا حالهم وهنن عايشين. الله يعينهم ويهدي بالهم. شو عم تطلعي فريدة؟ عم شوف قديشكن حلوين مع بعض. أنا حرمت حالي منه فترة منيحة. انسى هديك الأيام. لو بإيدي ما ببعد عنه ولو للحظة واحدة لحتى أعوضه عن هديك الأيام. هو محظوظ كتير. بتمنى يكون هيك. بخاف من اللي صار يترك أثر كبير جواته. دائما بفكر يا ريت بقدر امسح من ذاكرته هديك الأيام. لما أشوفه بتأكد إنه هو أكبر نعمة بحياتي. طبعا. يمكن كون تأخرت. بصراحة لما أفكر بندم كتير. أهم شي يجي وقت ونعرف أغلاطنا كلياتها. المشكلة إذا الغلط ترك أثر وجرح كبير. الغلط بيترك جرح لما يكون مقصود، ووقتها بيكون أثره كبير وجرحه ما بيطيب بنوب. بس أنت عرفت غلطك وأخذت ابنك بحضنك، ومحبتك أكيد رح تعوضه. رح تعيشوا سوا أيام حلوة كتير ورح تنسيكن الماضي. لا تزعل. شكلي بحكي عم زيد عليكي، وانتي أصلاً مانو ناقصك. تصبحي على خير. أمير، شكراً كتير. قلة الضمير هي هي صفته لسيفي، لا أخلاق ولا ضمير، عنده مصلحته أبدى من كل شي. يا الله شو عانينا بسببه، يا ريت فيني أنسى. ما بنسى مرة وقت ضربني. ارفعي راسك، ما في شي تخجلي منه. اللي كان يعمله بخجل، كان يضربني حتى لو ما كنت غلطانة. هو اللي لازم يخجل، مو انتي. واضح انه هو شخص كتير سيء، واحد متخلف وبلا أخلاق وطماع كمان. أنا أول مرة بحس بالأمان بحياتي كلها وأنا جنبك حكمت. جنبك أنت نسيت شعور الخوف. إيه، ما بنكر إني عشت أيام صعبة، بس أنا لقيت العوض هون. حنيتك خلتني أنسى كل وجعي وعذابي. أنا هلأ أسعد وحدة بالدنيا لأني معك. رح كون دائما جنبك. خلص انسي الخوف، لازم تعرفي إنه أنت وفريدة بحمايتي، ما حدا رح يأذيكم ولا حتى حدا رح يضايقكم بكلمة. لازم يقول فريدة بدي أخلص من هالهم. كيف بدي أعيش بعيدة عنكم؟ كيف رح أتحمل؟ أمي، خبرتني فخرية إنه البيت ناقصه شغلات، وأنا مشان هيك إجيت. رح علق هدول على الحيط. بعرف إنه هالصور غاليين عليكي، اشتريناهم سوا لما كنا على الشط. برأيي خلينا نعلقهم هون، خليهم بالوش. شو رأيك انتي؟ كمال، بعرف انك ما رح تاخدي هيك قرار بسرعة. بس أبداً لا تاكلي هم، أنا رح ساعدك وعلق لك إياهم.